نتصرف كما بغيت. انت كنهضر معاك. ما توصلش ليا، ما توصلش ليا. كتعقل على مريم شحال هادي؟ نساها، مريم وحده اخرى هادي. جمع راسك شويه. بغيتي تضربني؟ انا نضربك. غنوريك. شي كيحرقني، شي كيحرقني في يدي، شي كيحرقني في وجهي، ويلي وجهي. بنتي، بنتي مريم، ويلي انا ريت واحد الشمكار تخرج عليك. بنتي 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 خرج لك على وجهك. بنتي واش ضربك؟ لا انت واش ضربك؟ المقالة بنتي نوضي نديك السبيطار، نوضي اختي نوضي، تا مراد ما كاينش. نوضي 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 نوضي، كحلتي على وجهك. يا ربي يا ربي راك كتشوف، يا ربي زيدي تبعتي الشمكان، شي طريق الشمكانه كبيرة. مريم وبنيتي، ها هو الدواء جبتولك. قهرني الدواء، محني وضرني في المعدة، والله حتى ضرني في المعدة. الله يبحل من محلك بنيتي. صافي اختي الله يرضي عليك، ما تزيدش عليا فيا، ربي اللي عالم بيا والله. الله الله راه قتلك ماشي دار لك هاد الحالة. كون قتلني احسن ليا، المهم دار لي هاد الحالة، شو ليا وجهي شو ليا حياتي. صافي بنيتي صافي، ربي كبير، الحمد لله الحمد لله على كل حال. الحمد لله مامتي. هاتي بنيتي هاو الدواء. صافي خليهم بلاتي ونشربو صافي. ياك. نخليها مامتي. صافي انا غادي نمشي، يا ربي تاخذ الحق يا ربي. يا ربي الله. صافي مامتي سيري ارتاحي سيري، غنسالي وناخذ الدواء، عييت انايا. أنا مريم، القصة ديالي أنا نتقت في واحد السيد. يلا أنا شوية وغنهبط عاد، يلا نتلاقاو في البلاصة، يلا تهلاي. تماك جاي بحال الرعدة. تماك جاي بحال الرعدة؟ الرعدة غتفرقع عليك أخويا. جات تفرقع عليا. كيفاش أخويا؟ ما فهمتكش أنا، والله ما فهمتك. مالك؟ واش الراجل اللي بغاني الحنا كتجري عليه؟ واش بغيتي نقتل راسي عليك أنا في الدار؟ كنتو عليك ديال البارح، ما لا، ديال خدامش البارح. لك هذاك. ما خدامش ليا؟ انت اللي خدام ليا. واش انت مسطى ولا مالك؟ اختي خاصك شي واحد يكون بوك والعاقه ميمي. ميمي؟ لا وهنيني. انت واش مسطي؟ والله انت مسطي بالله. واش يا عباد الله خليني اخويا، انا بغيت اخويا نمشي ندير انا وليداتي، ماشي غنبقى نقابلك نتايا. الا انت اخويا ما بغيتيش تتزوج بغيت هذا تدبر راسك. انا اخويا بغيت ندير اخويا وليداتي. ديري وليداتك مع شي واحد لاباس عليه عنده لاباس الفلوس، عليه. ديري مع واحد مزلوط لاصق في الارض. انت اش عرفتي هو مزلوط؟ وراه باينة فيا من القميجه اللي تا عشتي قميجه قلتي مزلوط، راك مازالت كاع كاع هما اللي كيلبسوا. هما اللي كيلبسوا، وحنا مازالت لابسين شي حاجة. ماك هذه ما راه تبارك الله وصل عندي جيتي هكا كدير، ولكن اخويا راه بزاف عليا هادشي والله العظيم لا حشومه عليك. اختي انا باغيك الخير، انت ما كتبدي تهني عليا. انا راه تيقتك والله تتيقتك. سيدي اخويا انا دبر راسك اخويا، انا خليني نمشي نتزوج مع راساتي. ما كتعرفي شي واحد؟ كتعرفي شي واحد؟ وما عرفت. كون كنت نعرفك مشيت انا درت يدي في يدي وراه نقدر نجوز راسي، لا ما نتسناك نتايا. نقردك. تقردني؟ والله تنقردك ربي ونلقاك عنايا. مع شي واحد. نقول هادو لاش طراجيم، نقول هادو لاش طراجيم. كنقول لهم طراجيم، ترى الشيطان هو البشر اللي كيخرجوا منه شي فعال الله اعلم. خليك ما كدوي على راسك حيت انت هو الشيطان. ماشي جمعي راسك، كنحترمك جمعي راسك. خصك اخويا جمعي راسك. جمعي راسك ولا ما تجمعي راسك. ويلي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، واقف قدامك جن. ورا داكشي اللي كيبان ليا. اختي بلا ما تعكري ليا الجو، غادي باغي نخلق السعادة. بلا ما تعكري ليا الجو. نعكر لك الجو. انا راه ونعكر كندير من عند مصلحتك. الله. كنسمي مصلحتي الله يهديك. شوفي كان غيجي شي الله واحد. يهديك السهيب. شوف كان غيجي شي واحد جيبو عامر مرحبا، كان غيجي شي واحد لاصق بحالنا ناشف ما عندنا ما نديرو انت به. اخويا علاش كتسولت على جيبو عامر؟ ماك اخويا واش بغيتي تخويه ليه ولا شنو؟ لا انا بغيت نسيبي يكون لاباس عليه. ايوا على ومن بعد ها هو لاباس عليه وشنو؟ تهلا تسكن معايا؟ عافاك نشوف اختي. لا نسكنش معاك انا، غتمشي تعيشي في دار بخير، أشنو ماشي لا عاود جا هو قلتي؟ يسكن معانا. تيقتك ولد امي انت والله الا تيقتك. انا دابا شوف. غنكذب عليك. انا دابا كنقولها لك من دابا. الله يرضي عليك. الا جا شي ولد الناس غتدخل سوق راسك، خليني منيلي. صافي أنا غادي غندخل أخويا سوق نمشي راسي، الا كان لاباس عليه والله تندخل سوق راسي بربي. يا ربي راك عالي وعالم. فقستيني اخويا، فقستيني فقستيني. جيب لي واحد انا لاصق نمشي نشوف المايره ديالي. يا ربي يا ربي تنجينا وليداتنا يا سيدي ربي العزيز. والده. والحبيبه. صباح الخير. الله يحفظك. صبحتي مزيان؟ الحمد لله بنيتي. يلا. فطرتي؟ فطرت الله يخلف عليك. انا غنمشي. وبلاتي انايا علاش باركه ومدا، انا غنزيد معاك شوية. غتزيدي معايا؟ اش ال transport. امي واش بقى يضحكوا عليا عباد الله؟ واش انا باقا غادا ديرني المدرسة الابتدائي؟ سير انا وليت مرا بعقلي ماني صغيرة. ويلي على الشيطان، الدنيا خيابت بنيتي، ما كتشوفش في التليفون داكشي اللي تيوقع. ايوا داكشي اللي كيوقع كيبقاو يتلاقاو مع هادو ومع داك، اما انا غادا نمشي نحضر راسي وجي حضر راسي. واش غنقول لك بنيتي، انا وليت كنخاف عليك والله، كنشوف داكشي في التليفون قلبي كيتقبط عليا. اصلا خوافه من زمان، كنبغى نطيح غا انا رمات ليا بنتي بوحاطيه امي. ولا ما خفتش عليك انت، على من بغيت نخاف؟ كنموت عليك الشعيبيه. دابا ما بغيتينيش تريحي لها ديري لنا الغدا. يلا يلا جمعي الدار الشعيبيه. يا جي. سيري الله يحفظك. تلام عليك. قراي شحال آية. اوراقك دينا شي داخل اوراقك. سيري قراي آية الكرسي سيري. صافي المهم الله يسخر لك. يا ربي يا ربي يا ربي تنجيها، يا ربي تبعد عليها شر الخلق يا ربي. هادشي اللي ولينا نشوفو راه ولا يخلعنا في وليداتنا. يا ربي تنجي ليا بنيتي يا ربي. صحيح. سلام. تماك معطلة. راه تعاطات مع الوالدة، بقات كتقول لي نمشي نخرج معاك، لبس جلابتي نمشي معاك، حتى ركبيتي هذه حتى واحد ما يدوي معاك. قلت لها لا لا ما حتى واحد ما يدوي معايا، باقا انا صغيرة غادا بيا المدرسة. تما امك ما عندها ما يدير، تبقى مقاوله كتير. لا عاد ما يدار. شنو هو العدة؟ شنو؟ عند انا كنبان لها عندها غا انا. ودابا انا معاك ما كاينش اللي غيوصلك من غيري. كيفاش توصلني؟ واش هادشي انا ما كاينش غيدوي معايا اصلا. كيفاش ما كاينش اللي يدوي معاك؟ ما كاينش اللي غيدوي معايا. دابا انت الناس كلهم تيخافوا منك وعارفيني معاك. ما كاينش اللي يدويني. ايوا لا شي انا باغي نمشي معاك، يقدر بنادم يكون واحد براني دايز يدير فيك هاوي ينقع لك او اللي ينطق بالمعينو. ها داكشي اش كنقول لك، برك فتها بقى بلاصتك، انا غنمشي باش ما نتعطلش على خدمتي. لا نمشي نحل. خاصني نمشي معاك ونوصلك رجلي برجلك حتى الحي الصناعي حتى لباب الشركة. بقات هي ساعة الا ربع، يلاه نمشي. ساعة الا ربع شد انا وياك طاكسي حمر نعيطوا لاي حاجة تجي دينا. كاين الدري 20 صوني ليه الدن غيهزنا غيحطني انا وياك مزيانه. وهاد المرة ملي ندوي معاك ما تبقايش تردي عليا الهضرة. ما رديتش لك الهضرة لا واش قلت لك دابا انا قلت لك شي كلمة. وانت دابا كتخرجي في عينيك وتقول لي انا بلا ما تمشي معايا. صافي يلاه غتمشي معايا يلاه. شوف انا عارف اني تنبغيك واش نخاف عليك واش نموت عليك وصافي غير عليك. شوفنا الصباح هذا. ولكن راه نشوف شي واحد تيدير فيك ولا ها جبد لمو الكراك بدينا عينو نجبدهم لمو. باش تعجبني بدا كتفيق ليا بكري واخا كتنعس معطل. انني انا اسد. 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 اسد العارين. اسد العارين. يلا اسد العارين يلا مشينا. ما نتعطلش. قلت لهم ما نفطرش وما نفطرش يلا نفطروا. لا تعطلتي غير نفطرك. يلا زيد. انت خايفة لا يدوي معاك للشيف ويلا الشيف نقرد امو يدوي معاك. ايوا صافي نبرك انا في الدار مخدم مردم. غتخدمي صحة بدي امو انا البو الكلب. سيد. السلام بنيتي. وعليكم السلام. دايرة لاباس عليك؟ لاباس الله يبارك فيك الحمد لله. انت يا اخت صهيب؟ اييه. ايوا انا سولت على الدار وراني كنت جاية عندك. ما كاين باس. ايوا اش غنقول لك بنيتي، كنت كنتمنى ما نتلاقاش معاك في هاد الوقت بحال هاد الساعة. ما قوليش كاينه خاطره خلعتيني. ورا خوك ما بغاتش يتفرق على بنتي، واش شاده في الصباح شاده في العشية شاده من يداوي يدور بها، راه حشومه هادشي. ودي خلي على داك خويا قصتو قصة. ياك هو كلشي انا اللي جاي يخطبني ها تيجري عليه. راه ما كتوحل ليا هنا. يا ويلي على قدايدي يا ويلي. والله تي زعما داير ليا حاله وديما الشوهه وديما اش غنقول لك. واش غنقول لك بنيتي، انت بعدا راه خوك مفروض عليك، حنا ما مفروض علينا. كرفص ليا بنتي ويجري بها في الزناقي سالي كوكي كحلها في سعدها. صحيح غنقول لك. وانت راكي عارفه وانا عارفه. راه انا حاسه بك. ايوا بنيتي. راه انا قلت لك والله العظيم راه كيدير لي غير كوارث. كيدير لك اختي الكوارث كيبقى خوك. انا لما فرقش ليا بنتي راه غادي نمشي نديكلاري به ونصيفطو فين يتربى. خالتي اش غنقول لك، انا جات عليا انا غادي déclarer بيه، انا راه داير ليا على مشاكل والصداعات مع عباد الله. اش غنقول لك، وقول لها لا لا. أيه. المرة من تجي عندك أيه. قال لك آه. جري طوالك هذيك ستكون له أعوذ بالله من الشيطان. وليس اش لغيره. بغيتي يا خويا؟ اش بغيتي يا اصلا؟ اش بغيتي انت هاد المشاكل ولا الصداعات؟ مالك على هاد الشيء؟ حتى من المشاكل واش الحاجة كاع اللي فيها المشاكل كتجي منك. انا ما فهمتكش والله ما فهمتك اخويا. احنا ولينا كاع دابا ولا وقفونا عباد الله في الزنقة. دابا انت واش معايا ولا ضدي؟ خويا انا مع الحق. مع الحق. السيدة قالت شي حاجة راه من حقها. ولا اش كنتي بغات فيك كتعرفي هاد السيدة؟ لا ما بقاوش كيشوفوا مزيان. اش بغات فيك؟ ما خدام، ما انت هو داك اللي زعما نقولوا غنعول عليه ولا شي حاجة. خدام الحمد لله. مالك بنت لك انايا ما خدامش؟ زين هما عارف شو اللي تقول لي خدام ولا تحاسبي معايا؟ نتحاسب معاك عاد اخويا. شوف انا ما باغا مشاكل، كل ساعة تبقى تجيني عندك كل مرة تقول لي اختي خوك ما خوك ما خوك. انا ما باغا هادشي. وتجي عندك قول لها منك ليه مزيانه هادي؟ هادشي اللي قلت لها انا، قلت لها اخويا باختي بيناتكم انا ماشي سوقي. ايوا صافي قول لها سيري دعي. اخويا داكشي اللي بغيتش انا في الزنقة بقات كل مرة موقفاني وحده. اخويا صهيب رد لدى راسك. انت اللي جي عندك قول لي ماشي خويا ما كنعرفوش. داكشي اللي مزيانة. كنبقى ندير نيت. قول لي ما كنعرفوش. خويا راه شوهتيني وجهي راه ولا في الزنقة حالته مع الناس. نوضي نوضي استقضي شي حاجة تقضيها. نوض اخويا انا راه خدامه على راسي. خدامة. سير اخويا خليني نكمل سميتو ديال. نوض اخويا نوض نوض عندك شي حاجة ما تبدي. تضيع. نوض. قالت لك هذيك النهار ما خداماش لك هذيك البوتيكه بعدي منها. سير بغيتك الضرابي. ياه يا ربي انت دايرة الدري عقلو. يا ربي راه انا هاد العقل طيروا ليا. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. صيط عليك. شنو اللي صار؟ انت هنا؟ انت فين مشيتي؟ ايوا انا غندخل ونقول لك فين مشيت. ياك الله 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 الله، اش غنقول لك؟ مشيت قلبت على داك خينا هذاك البزناس اللي دبرتي لنا تي عليه. امي كتجبد الصداع وتقلبي على المشاكل، دخل سوق راسك. ايه تمشي امي نخليك يضربك ما كيضرب بيا يشوفك ما والو، هو كاع راه الناس خدام على راسو. ويلي كاع الجيران قالوا لي بنتك واقفة مع هذاك، بنتك الدور مع هذا. المهم ما عندنا غرض، انا مشيت قلبت عليه ما لقيتوش. تلاقيت مع اختو، خليني نكمل. تلاقيت مع اختو تبريت منه، عطيتو انذار، بغى يتفرق منك مرحبا، ما بغاش غنديكلاري به. ياك امي صافي باغا تجيب لينا الصداع والمشاكل معاه. دخل سوق راسك وتكمشي امي، ما قاعدة على الصداع. هذاك راه ديكلاريتي بيه دخل الحبس. إيه. وعرفك تي ديكلاريتي إيه، بيه غيجي غيخرج يحيي غيذبحني راسي. انا وياك. كيذبح شحال من عنده مقبره ديال الناس ذابحهم. سيري بحالك دخلي سوق الصداع راسك. والمشاكل امي الله يعطيك السر. ولا هاد الخوف وانا غنخرج عليك مسخط الوالدين. انت خليني انايا، انا راه صافي مستاليت حياتي. ساليتي بغات تعطيني هنايا. كيفاش نصيفطك؟ وتي ساليتي كتقولي ساليت حياتي شنو؟ ورا ضحك عليك ورا دايرك. واش غنقول لك؟ راه سولوا قالوا لي راه ما عندها لا خوها لا والو، ودابا راه غيولي يتفلى عليك. مريم خليني ندير لك ليبه. مو ولا مشيتي عند اختو ولا مشيتي عند ومشينا عند اختو حتى هي مفقوسه منه. صافي امي صافي. انا كل لقيتو اليوم شي يمشي للروضه شي يمشي للسبيطار. علاش اختي اش باغي عندك؟ ما كاينش داير لك. كيفاش دار ليا؟ اش بغيتي؟ عاش عندك هكا يضارب عليك خبزاتي وضربك؟ ما كيدورش بيا، راني كنهضر معاه كيوقف معايا كيقول لي وقفي ندوي معاك، كندوي معاه. شنو اذا فيها؟ انت تقولي باغاه. ما باغاه ما والو امي. ايوا ما باغاش خليني نفكك منه. ويلي انت اش باغا تفقسيني؟ دير باغا تفقسني عباد ولا الله. قبيح راه كيطير راي صدق داير شي حاجة فيا ولا فيك. الا قبيح المخزن قبح منه والله تنديه يتربى. قالك ولا ما رباوش والديه راه غيربيه المخزن. كيما كيمسطي ولا ما انا ما نخافش. انا بعدا ما تجيش من عندنا حنا حتى حاجة خايبة ليك. ياك؟ باش ما يقولوش لي راه فلانه وامها هما اللي داوكم، حتى حاجة ما كتخبى. ايوا هذا راه خايفة. خوف. انت خايفة منه قولي. خايفة منه. ايوا راه خايف منه، انا ما خايفاش منه، خليني مني ليه صافي. راه انا اللي في الباب، راني في الواجهة، انا اللي في باب المدفع. ايوا الباب في الواجهة، من يجي عندك شدي فيه وغوتي عباد الله يجيبوا لك البوليس. انا اللي غوشت. ايوا انت خايفة منه. لا اختي، لا. وبقاي خايفة تيدير لك شي مصيبة يصيفطك ثاني تاني وجه الحبس، غيديك الحبس. اختي فين هو دوايا؟ تيقول في دوايا فين حاطه؟ راه فوق الستير، فوق الطابله تلفتني. وطلع لي الطونش وطلع لي كلشي، كلي كنترعد يا خي يا لطيف. تدري كحلة ودوك الكحل. انا فين قلتها لك؟ ها بلاتي عاقبتك ما تخرجش بخير معاك مسخوط والدي. ناري امي شحال جعواقه، امي مشي مع من خير جاد امي. ما كاش بغيتي هاد السيد الله يعاونو طب راسو، غادا عند اختو غادا دير مشاكل تشد في الحبس. ما كاش تبقاي سباب تتولي في مشاكل انا وياك، سير بعدي مني يعوذ بالله. واش عشيري هاني؟ اش كتزربتي عليا زربه خايبة اخويا. ضربت عليك؟ كتعرفني اخويا؟ لا ما كنعرفش ولكن اخويا غتولي تعرفني حيت داز في الكروه ديالي. فهمتي الدرب ديالنا. ومن بعد اخويا؟ من بعد خصك شي لعيبة كتقلب على شي حاجة كاين المليح. كاين المليح. شنو هو هذا المليح هذا؟ شوف خصك شي joint، خصك شي joint. خويا انا ما تنكميش. ما كتكميش؟ ولا خاصك تكمي صح. انا ما نبليش. شنو بغات تبليني صحة انت ولا كيفاش؟ لا ماشي غنبليك صحة، ولكن غتمشي الا ضربتي شي اللي عندي السوبر. انا عارف كتقلب على شي حاجة بغيتي تبين ليا. سير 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 حيد مني. شكون تخزز عليا واقيلا؟ شوف راه ما عرفتيش شكون معاك. شكون معاك؟ المرة الجاية غتوقفني غتعرف شكون معاك. ياك انا هو اللي غادي نغرقك. تغرقني؟ اخر مرة هاد اليد تحطها هنا. واش ما نقول لك واحد القضية، اخر مرة باقي دوز من الكارو، مرة اخرى نقطع لك رجليك. غادي ندوز ونعاود، ولا كنتي راجل وقفني غادي نغرقك بطال. مرة اخرى نبين لك الشريف. سير عندك سير، انا عارفك ديالهم، ولكن شوف عصبك كتقطع بلاتي. مزيان تبارك الله. هذا خصني بلاني لي هاد خونا هذا نشوف عند من كيجي هذا. ما شفت الكاميرا في هاد القنت هذا. سلام. ديرة سير بخير. بخير بس عليك. الحمد لله. مزيان صحتك بخير الله يحفظك لي. لا تعجبني درويشه وظريفه وحنينه، ثلاث الحوايج. الا خوتي داك خويا اللي لا اله الا محمد رسول الله. شاو درويش مالو؟ اش عجبك فيه؟ واش نقول لك، دير لي الهيبة مع الجيران ومع جاراتنا، كلشي تيخاف منه، داكشي تيعجبني فيه. الهيبة؟ ايه. اش نقول لك اختي، والله الا بازلك. انا كون منك ما نكذبش عليك، ما تشوفي حتى الشوفه. زعما راه خوك يا حسرة. خويا الدراس. ما كتحمليش راسك. شنو كنحملوش؟ هذاك الشيء اختي اللي كيديرها هو اللي كيخليك انك ما يكونش معك في الدار. شوفي خوك درويش واخا هكاك ويلي راه هو داكشي اللي فيه كيدير فيه، راه كيدير فيه، ما عندنا ما نديرو. جا الريح كيطير، ها الله يحفظ. راه الخريف دابا ما عندنا ما نديرو، هذا هو وقتها. شوفي هو درويش واخا هكاك مع الناس كيبان قبيح، ولكن l'enfant ديالو درويش. حتى اختو زعما ما غاديش نقول لك عليه. وشنو ضروري نقول لك اختي، شتي درويشه. انت كتباني بنت الناس واش غنقول لك، ولكن اختي ما كرهت زعما شي ولد الناس اللي يستاهل والله. حيت ما باغاش شي عارفه شي من دير حاطه راسي بلاصتك، حيت كون عاد كان شي واحد سيدي ولا capable انا نعاونك. صح نيت. ولكن اختي راه انت راكي عارفه، راه ماشي غادي نقول لك اشنو كاين. كما تيقولوا الناس ما تدرقيش الشمس بالغربال ياك. وراه تا امي ما كتحملش نهضر معاه ونتلاقى معاه، شي دير لي حاله عليه. على ذكر امك، هو اش نقول لك، ما تلاقيت معاه اش دارت ليا عليه. انتم ماشي دابا دايرة مسخوط الوالدين فراسي كلشي وجات قالت عليا حيحات عليك وجات عندك ناري ما تلاقيت معاك في الدار شوهاتك راه ماشي وجع واقع. ما نعاودش لك اختي، راه زعما راه لا اله الا الله محمد رسول الله. ماشي بنت كندير غير ها الله يشوف شي، الله ما يشوف كلشي كيطل. انت خوك ما يشبهك وانا ما تشبهني، ما فهمتش انا. الله العظيم تدري ماشي انت ماشي بنتها بحال شوية قبيحة، ولكن باغا ليا غير مصلحتي صراحة. هادشي علاش كندوي. كان شافتوني شي واحد اللي يستاهل راه ما غادي تقول لك، هي غادي تزيد معاك في قدام. عاد ما تزيد معايا راه شابع فيا معيون. سوك شي خلى على الله وصافي، والله ما عرفت كي غندير معاه. شي تاويل ديال الخير صح والله يهدي. كتحملوش دم سنانه هو خوك. شوفي اختي فهمت، وانا خويا من دمي، وراه داكشي باش نقول عليه. واش غدير، الله يدير ليه تاويل الخير والله يعفو عليه. طلبوا لي العفو من عند الله اختي والله. حاش كي قلتي راه واخا راه قلبو زوين، وين اختي ديك البلية راه لا اله الا الله. سيري اخويا شوفي كلشي غادي تشالله في راسك. انا غادا سير حاج ليك تلفت كاع. سيري يلاه الله يعاونك. الله يعاونك. يا عارف كل قاري كل عارف كل قاري كل واصل كل مثالي كل فاهم كل بالي كل واحد. صهيب مزيان ما بقيتش هنايا، نقولوا نقلب عليك. فين كنتي بعدا؟ فين كنت في دارنا. كيفاش نقولوا نقلب عليك؟ فين كنتي؟ كنقلب عليك في الدرب الاخر، قالوا لي راه كاين الدرب الاخر، وملي ما لقيتك جيت هنا لقيت نلقاك. عندك نمرتي؟ راه انا ما هزاش تليفوني. زيد شنو بغيتي؟ بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع وخاصك تفهمني وتحل معايا ودنيك وتوعى معايا. بان لك ودني مسدودين؟ لا انا كنشرح لك باش تفهم، هذا ما جاز. يلاه دوي نسمع. شوف اخويا نقول لك الصراحة، انا بغيتك تبعد من داكشي اللي كدير، ديك البيعة والشريه ما خدماش لك وما نلقاوش فيها راحتنا والو. انت علاش كندير؟ اش كندير؟ داكشي اللي كتبيعو للدراري. اش كنبيع للدراري؟ هو تصاحبني ما عارفاش واش انا باركه كردع صبعي. دابا انت كدوري كتسولي عليا؟ ماشي كنسول لك، راه كلشي كيعرفك من كبير لصغير، حتى ولد دربنا من ما نعرفكش انايا. كيفاش الدرب ما نعرفكش؟ شوفي شنو؟ غنبقى نلقاك كدوري في الزناقه غنخمجك. لا لا، ما كاين حتى شي عام كندور. زيدون انا خدام، ماشي كنبيع شي حاجة اللي خايبه. ما كنتش بيع داكشي ديال سميتو. ديالاش؟ ديال المخدرات، داكشي المهلوسات، داكشي داكشي ما سميتوش المخدرات. شنو سميتو؟ داك سميتو منشطات، كينشط الانسان، كيخليه فرحان، كيحيد ليه التعب، كيحيد ليه stress. اش من نشاط في داكشي؟ حشومه عليك والله. والدراري الصغار كتبيع لهم وحده المدرسه، حرام عليك. راه الدراري باقي المراهقين ما عارفينش الصح من الغلط. انت شكون اللي تعطيني في الدروس الحسنيه؟ ماشي الدروس الحسنيه، ولكن غير شنو نقول لك، ما باغاش لك شي حاجة خايبة، ياك باغيني نزيد الحلال. باغيك، هو ما كاينش اللي غيديك من غيري. عمر ماما ما تبغي الوالدة، والله لا بغاتك، واخا طير واخا تولي حتى ما عادش ناوي. صحة. صحة. بغات امك وما بغات الصحه. ما كاينش هاد الهضره، ما كايناش والله، ما كاينه، كاينه شي حاجة صح. وغيجي شي واحد، اي واحد غيجي وغتقول لي مرحبا، غنشدو من هنا وغنجبد ليه البلبوزه ديال قرجوتو. صايبر ما كاين والو من هادشي كدير فيه ولا كتقول فيه، راه ما خدامش، راه ما يدوم غير المعقول وما يدوم الصح. والله هادشي اللي كدير فيه ما كتبش عليك. دابا انت شي جاية مني باش تجي تعطيني هاد الدعم كامل؟ ماشي دعم، ماشي درس، ما حتى شي حاجة خايبة، غير كنبغي لك الخير حيت انا باغاك وعزيز عليا. باغاني؟ غتبغيني كيما انا؟ لا، بغيتك تبدل على قبلي، باش تبدل من حياتك وتعيش انسان نقي دماغك وفي عقلك وفي خدمتك، وناكل الحلال ان شاء الله انا وياك ولادنا. الا كنتي باغيني الحلال ان شاء الله. ساليتي؟ ساليت. اش غديري دابا؟ غادي تطلعي لداركم ونلقاك خارجه ونعطبك بشي رجل ونصوني لك حطي راه باغيك. صافي انا غنمشي، السلام عليك. دوري مية مزيان تبارك الله. السيدة تخرج في عينيها وتبغي تعطيني انا الدروس، امي انا ما بغاتكش. كي دايرة اختي؟ لاباس عليها، كتسلم عليك. سلم عليا. والله الا كتسلم مال عليك. اخويا حل رجليها حتى شي عمر ما جات عندي. لا جات لي ديني انا اللي ما كنتش مسالي. ياك المفصيخير. وكنتفرج في الماتش اخالتي، راك عارفه الكره. شوف غدوات معايا داك النهار التليفون وقالت لي انا راه كيخرج وكيخليني عب بوحدي وانا كنخاف ما بقاتش عندها الصحة. خويا علاش ما تعمرش حتى هي وتتزوج؟ وخالتي راه لقيتيني كنفكر في هذا الموضوع. ليه؟ ولكن راه خفت نطيح في شي حاجة، وانت كيقولوا لا طيح حبك على حجره. لا ويلي ويلي ويلي، شوف ضرب على حسابي. ها ويلي انت كتقلب على شي مراة؟ كنقلب عليه، ولكن ما بغيتش نزرب اخالتي، ما بغيتش. راك وما تزرب والو، ويلي المراة موجودة كاملة ومكموله وزينه وتبارك الله كالبلاره. وكتعرفيها اخالتي؟ وكتعرفها حتى انت. بقات لي انا كتعرفها ولا تنعرفها حتى انا؟ حتى كتعرفها وبارك معاها ومحتت معاها وكابر معاها. او تدير حلمه معاوده هادي. ويلي لا حلمه مورا العصر هادي. مع الشيطان. خالتي فين كنعرفها؟ فين هي؟ ويلي حتى مع الشيطان انت بعينيك ولا بلاش؟ دخلتي لي الشك خالتي، وانت تتقولي كنعرفها وفايت هضر معاها كاع. انت كابر معاها ويلي. صافي انا واكل. لا واكله خالتي. صافي مريم بنتي ويلي مالك كي جاتك؟ مريم لا الله يعمرها دار مزيانه، غير زعما صدمتيني، زربتي عليا واحد الزربه خالتي. ويلي علاش صدمتيني؟ هادشي فيه الصديم والله. هما قال لي خيرنا ما يدي غيرنا. وهي هضرتي معاها؟ يا ويلي ضربها على حسابي، يا ويلي حتى مع الشيطان انا. خالتي اللي قلت ضربها على حسابي. ضربها على حسابي، داويه معاهم حتى انا وياها. اودي خالتي والله الا تلقى احسن منك يا مراد مع الشيطان، حتى ما تلقى ما احسن من بنتي. انا ما نلقى احسن من بنتك. انا وليت نخطب لبنتي يلاه على خال ديالي. ويا خالتي راه قالوا انا الزمان تخطب لبنتك لا تخطب لولدك. وخالتي غنقول لك واحد الحاجة. قول اخويا. واش مريم تقبل؟ ويلي يا مراد ومالك شنو كامل مكمول الحمد لله، بخدمتك بسيارتك بدارك بكل شيء لك، علاش ما تقبلش؟ شوف يا خالتي انا غادي نشاور اختك ونرد عليك. ويلي اختي مالها ما تبغيش مريم بنت اختي راه بالفرحات عليها، ما تجيب لها شي برانيه تولي تقشقشها. وخالتي كلامك هو الكبير وانتي بحال امي، ولكن ضروري خصني نشاور امي. ايوا الله يرضي عليك مني كتشاور خويتي، الله يرضي عليك راك مرضي ومسقي. ايوا نمشي نشاور موج. وسير خويا. نمشي. سير. سلم عليها. ومريم تقبل؟ وتا سير تا قتلتينا، سير سير. هي فرحي وهي سعدي. عرفتي الا خداها مراد يا ندير جوج عراس. والله يا خويا اش كتقول؟ امتى؟ غير دابا؟ ويلي على خويا صهيب، لا حول ولا قوة الا بالله. واخا خويا شكرا شكرا يا سيدي ربي، يا ربي عاد خويا صهيب عمر ما دار زينة. النهار اللي جاي الناس يخطبوني والفرح ديالي شوف اش دار كارثة باش تشدي عباد الله. ويا ربي على هاد خويا هذا كي غادي ندير؟ باش غادي نلقى الناس اللي غادي يجيو باش غادي نقول ليهم؟ عمرو ما دارها زوينة يا سيدي ربي. يا ربي يا ربي كي وقف معايا في هذا النهار هذا. النهار اللي قلت خويا دار عقلو ووافق وصافي فرحانة وغادي يجيو الناس، اش غنقول ليهم؟ واش خويا مشدود؟ واش خويا داك السيدة ومات؟ واش خويا جاتو شي خبار؟ وعباد الله قولي اش غادي ندير؟ يا ربي تكون معايا يا ربي يا ربي. انا ما خديتش راه قلبي غادي يسكت عباد الله يا ربي. مريم وبنيتي فرحي اليوم راه خصك ديري شي حفلة. ديرش الحفلة خويا. هذا خايب الحالة اللي غادي بك جايبك ال transport مالو؟ ومحرر عليك العيشة. مالو مسكين؟ يا تشد. اويلي امي تفرحي للشدان، حرام عليك امي. ماشي ديالك هادي، ماشي عويده كيبقى فيك الحال على حرام الناس. عليك عيشتك مشوك. بنتك مع فلان، بنتك مع داك البزناس، اش بغيتي؟ يضل يبني في الدراري على الله وعلي. واخا هكاك امي كان الصراحة ديالي الهيبة، حتى واحد ما يقد يدوي معايا. داير لك الهيبة يا ويلي، تي غادا مع بزناس داير لك الهيبة. والله. شاد العجب نتوما وليتو تموتوا على اش غنقول لك. الله يهديك هو الله مسكين يهديك. ظريف واخا هكاك وعنده اختو، عنده هو اختو، ما عنده لا ام اي لا راه عرفنا أب. عنده اختو، اختو مزيانه هو خايب. ايوا صافي راه كاين، راه قال لك اختي فكك. تدخل طرحو وطرحو ماشي يقول لها. وهي تولد الصباغ والدباغ. ولكن اختي راه فكك الله، راه كان مخسر لك سمعتك ومخسر لك سعدك. كاين اللي كيبغي يجي يخطبك يقول لي راه مع هذاك خاينه، راها كدور مع هذاك خاينه. ايوا هي شوهتيني. تشدوه كيبيع داك الشيء ولا علاش تشدوه؟ ناري امي الصراحة بقى فيا دريويش واخا هكاك. ايوا راه بقى فيك اخوتي، انا غنوريك اش ديري. غتمشي للعكاشه وغتطلعي يا ديك الورقة ربي وتدخلي لا، لا. عندها. انا ما نمشيش ليها واخا ما عرفتش يديروا ليا لا اختي. انت عندك حق تدخلي لها هي اللي جاي يدخلوا. وتسير اش غنقول لك اختي؟ اختي ما عرفت مالك مريضه. ماشي مريضه، هو بقى فيا راه عنده غير اختو وهو يتيم وهي يتيمة، تفرقوا مع بعضياتهم، حرام عليه خلى اختو بوحدها في الدار. وما حرامش عليه هو يا كيبلي الدراري، كيخرج على الدراري، بل كيبيع قدام المدرسة، ما حشم، ما بقاوش فيك دوك الوليدات الصغار، بقى فيك عوايه كالعفريت. سيري اختي دخلي سوق راسك وسيري كراك حنيتي كراك مشيتي، سيري على الحمام وسيري نقشي ملي تفكيتي منه. نجيب العاونيات وقيله. اي تفكيتي منه، خليتها الله يعطيوه الاعوام طويلة. نفكو منه ديالك هاد القضية كاع. وخارج عليك وراه كحلك سعدك، واش تبغى تفقسيني؟ هذاك اخرته معاه. جميع المسلمين يا ربي يا كريم. ويلي على خدايتي، ويلي على اختي فقستيني، غنهز هاد الكوكوط نضربها لك على راسك. صافي اختي سمعتيني؟ يا لو كملي ذاك الربيع وقادي وجمعي الدار وفرحي وصغرتي. انا بعدا فرحت لي والله الا فرحت لي يا سيدي. واش عليك تقري ذاك الربيع؟ الا ما قراتش انا غنضربها واحد زغريته ونجمع الجيران. سيري بعدي مني. امي وحق الله العز عليها تشفف عباد الله، حرام عليها والله حتى حرام. كوكوط ما عاد سديتو ولا ما سديتهاش؟ صافي تسدت. يا ويلي حق نسيت ما قلتش لها. اي يا الدريه ها الحادقه. شوف مراد ولد خالتك مالو مسكين حتى هو. ايوا بغا يتزوج بك انا، هذيك الفرصة داك خينا درك خنشوشو تمايا يجي كنا درنا العرس كنا جا رونوا لينا. عطاك صحابي دوك البزنازه كيخليو الدريات يتزوجوا. كيفاش مراد مالو كيجاك مزيناتو طوموبيلتو بخدمته دري درويش متقي الله. ولكن مامتي ما عرفتش كي كتجي. ما تقوليش ليا كتبغي هذاك خاينه. لا لا ما كنبغي، ما كنبغي كاع والله ما كنبغي. ايوا هذه هي فرصتك ان شاء الله راه غادي يبرك هو تمايا تي يشيب وغيخرج يلقاك مجوجه. ويلي وشنو صحابي وصافي الا كان ما غيكونش كاين صافي نتزوج، ولا كان مامتي كاين راه ما نقدرش نتزوج راه ما يخلينيش. ياك اخي ضرب لك خد زناتي يدخل يسق راسك والله تا مراد يبردو داك صحابي راه تبارك الله راه كادر قد شنو هو. سيري اختي زعما انا فرحانة ما كيديهاش عليا وخليني نعيط على اختي نقول لها راه نديرو الخطبة. صافي دغيا الخطبة. صافي. صافي امي تسطات، مشى للفريخ دغيا، هذاك فرحانة ليه باغا تدخل، دخلته الحبس. هذا جو باغا تزوجني، هاي كتزغرت وكتزغرت، ما عرفناك واش كتشمتي ولا كتفرحي. لا ما غاديش تفهميني يا امي، والله ما غاديش تفهمي ليا. وكان شي ما ندير شلاضه ولا والو. غبرتي يا اختي، فين ما نسول لك ماما تقولي لي خدامه. الخدمة اختي، وتما راه راك عارفه كنضل كنجري اختي، الله يكون في العوان. تجري انا راه طالع لي الدم والله. مالك اختي تاني مالك؟ ما في راسك والو؟ لا ما في خباري. اش خباري؟ هذاك الحبيب القلب ديالك شدوه. ما في خبارك والو؟ جبتي اخبار لا. يعني جيب كاع اخبار العصر والمورا العصر وتقولي ما في راسي والو. واختي راه اخباركم ضيعه، اللي سولتيه يقول لك راسو هايب مسدود، مخليه الزين ومخليه القاصر ومخليه ولاد العائلة وتابعه هذاك الشمكار. يعني اختي كتجي كتسروديهم اختي ليا. قلت لك غير الصراحة، والصراحة ما كتعجبك سمحي لي. الصراحة هذه الصراحة في بلادكم. واش بغيت نقول لك؟ نطبل ليك ونزينو. هذاك السيد راه كنعرفو ملي كنت صغيرة، وكيدير لي غاه ومهلي فيا وما كيخلي حتى واحد يدوي معايا في الدرب. واختي حالتك حاله، الزين والطوله والتجريده والبياض، ومخليه رجالات العالم ولاصقه في هذاك الشمكار. علاش؟ الله اعلم. اش عجبك فيه؟ علاش كتحيري الصفاء؟ واختي قلت لك اللي كاين، سمحي لي كون ما كنتي صاحبتي تاع قلبي كاع ما ندوي معاك. ناري اختي ناري، ما عرفتش ما كتفهموش، راه ظريف، راه واخا كتشوفوا شمكير ولكن قلبه زوين وقلبه طيب. ايه ما قلنا حتى حاجة، مع وحده اخرى اختي تمشي معاك كتضيعي في وقتك وتضيعي في حياتك وتضيعي في عمرك. شنو غيتزوج بك؟ راه ما شدوه تبعي الحباسات. صراحة بقى فيا والله العظيم. لا ايوا نوضي نوضي اختي، لا بقى فيك نوضي نتبعوه نديو ليه الكفة، ما كتحشميش. ايوا صافي داكشي اللي بقى لي الكفة ديالي، ولكن اختي راه ما يمكنش ليا نمشي عنده، راك عارفه ما كاين كنيه بحال كنيه، ماني مجوجه به ما والو، والله ما كرهت نمشي نطلع عليه نشوفه. واش بغيتي دابا تقولي زعما؟ ما بغيت نقول والو. عرفتي اش غديري؟ اه. نسي هذا الموضوع صافي، انا عارفاك ما كتحملني ما كتقبلي من الصغر، وما كيحملك حتى هو ما كيقبلك. كيتعدى عليك اختي وانت عزيزه عليك وتقطري لي من قلبي، وهو ديما كيسلخك وكيدي لك ديالك وانت فرحانة. نوضي نوضي اختي، عمري واحد البرد ديال اتاي. شوف ندمنا كاع علاش جينا عندك. جاية على تشربي اتاي؟ ايه اختي ايه، طلعتي لي السكر، نوضي تجيبي لي شي حاجة نبرد بها. نقاره وغتبقاي نقاره طول حياتك من صغرك، هي النقاره الاخرى. اتاي غندير لك السكر. ديري مسوس. نوضي. ما غنديرش لك اتاي، غندير القهوة. نوضي. غندير شي. يلا غنوضي صحيتي. الله يدخل. طيبتي لنا القلب. هاي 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 كديره. سيري سيري حياتك كلها وانت تابعه، سيري بقيتي خلا الناس يجيبوا الرجالة وانت جايبه هذاك هكاك داير حياته كلها حباسات. خالتي والله الا بزاف هادشي زعما اللي خسرتو، راه كلينا الدجاج، كلينا اللحم، كلينا ال dessert وزدتو الحلوة. بالصحة والراحة ولد اختي، مالنا اش خسرنا عليك حتى تستاهل كل خير. الله يحفظك خالتي. اوا خالتي راني فكرت الصراحة في داكشي اللي كنت هضرت انا وياك عليه. اييه. او صراحة كي كيقولوا خيرنا ميدي غيرنا، وانا ما غنلقاش محسن من بنت خالتي. ايوا اش غنقول لك اوليدي، والله العظيم كانت ديال الامنية ديالي تزوج بمريم وتولدوا لنا وليدات ونفرح ونسعد، هادشي اللي كنت باغا في الحياة ربي حقو ليا. ايوا الحمد لله خالتي، غير ضايع علينا. انا راضية عليكم وداي معنا بالخير. الله يحفظك. وشنو بان لك العروس؟ واش نقول لكم، انت اللي درتيها سمين وعسل. ياك قال لك السكوت علامة الرضا، هادشي اللي كاين. ايوا ما نزيدوكم على الخير، وان شاء الله ضروري تجيب اختي ونديروا شي حفلة على الضيق ونضحكوا ونلعبوا. ايه خالتي مرحبا. عرفتي دابا انا عاد تحلت لي الشهية. صحتك. الصحة والراحة وليدي والله. يعطيك الصحة. والحمد لله والشكر لله. وخذي خالتي الحلوة. انا مع السكر كنت واحد الطيب بارك. ضرها في الليل تولي مريضه بصح. هذاك الشيء. ايوا انت باش بنت خالتي ولا مراتي؟ اللي قلتي يعني خدت من فمك سمن وعسل. وخذي الحلوة. صافي راه كليت ليش على البركة. هي شبعانه. راكم شبعتوا. هي شبعانه. ايوا خلي وليت انا عارفين عزيزي عليا الحلاوي. ايوا صح كنت بعد غلط شوية. ما كناكلش انا، كناكل الحلاوي وهادشي داكشي المفيد راه كاع ما كناكل. ايه صافي اليوم تاكل مفيد. داكشي ويلي انا عاد غنعرفها هذاك الشهيوات تبارك الله اللي كانت كتحاط. عمرت الثلاجة. ياك صافي كوني هانيه خالتي. الله يحفظكم من العينات يا ربي امين. ايوا نمشي ماما ديالي. سيري اخوتي تلقى لنا شوية البخور. اي الله يحفظك. ايوا خويا فين غتسكنوا؟ وخالتي اش غادي نقول لك؟ ما كاين ما نخبي عليك. الله يحفظك. قول لي. غنسكنوا هنا. معانا. معاكم باش يبقى الشمل مجموع. وراه انا عندي ديك العويله مالك خويا فين بغيتي دير؟ ولكن من بعد راه ان شاء الله. ديروا راسكم بحال هكا وجمعوا جمعوا. ما قلتي عيب، ما قلتي عيب اخالتي، ما قلتي عيب. الله يسهل عليكم والله يحفظكم والله يحجبكم يا ربي امين. ايوا خالتي نخليك نمشي نغسل يديا. سير وليدي الله يحفظك اخالتي. زيد اخويا زيد. سخفتي يا اختي. استغفرك. دروج اختي. شرفتي. واختي راك زيد زيد. اوف على سلامتنا. الله يا ربي على راحة. يا اختي الله. مالك؟ الدروج كاملين. انت راه مابقاتش عندك صحة المرقه وليتي. مشيت شارفة. صحايبتي انا مشيت. مشيتي وسكتي. ما بقيتش نقد على الدروج. ايوا كاين شي جديد؟ كاين جديد. صفاء ديري. لاباس اخالتي؟ اخبارك؟ لاباس عليك. لاباس عليك. لا حول. اخبارك؟ ديالك. اش كتعاودي؟ ديالك عليا فاصل. شو كاين شي ام بحال هادي ديالي؟ ايوا راه حيت عزيزه عليها قالت لك راك ديالي. ونسلم عليك حتى انت. بوسي اخالتي بوسي بنتك راه مسمومة بوسي. في الحال انا ما تسلميش عليا. ويلي حبيبه ديالي خويا. هيا باستك اختي. ايوا اختي راه انت اختي كدايره على مزينات. ما شاء الله تبارك الله تبارك الرحمن صحايبتي فنه. وي راه كنت كنتوحم على واحد القاوريه كانت حدانا. انا يا ماما كداشة. مالكي الزين صافي. والزعوريه والبياض. ايوا راه الشوبيدر على الله الطعام. يهديها خالتي وصافي. وهذا الشيء اللي جاي عندك اخويتي بغيتك عاد تردي العقل هذاك السيد دار لها غسيل مخ. عييت اخالتي عييت. قال لك لا طيح حبك على حجره. راه صخرة هادي. والله الا ما تا حجره راه تهزيها وتلوحيها الصخرة خاصنا بوجي. ويلي يا اختي. خلاتها خالتي ولد عمي لاباس عليه الزين والطوله والتجريده والصواب والادب ولاصقه خالتي على داك صهيب ما فهمت والو. يعني على قلبي على قلبي على قلبي. كنت واحد ولد خالتها كي داير. مالو كي داير؟ زيناتو طوموبيل والخدمة خالتي داك اللي عينيه زرقين. كلشي كلشي شنو كلشي. العين زرقات هادشي حواليتي حواليتي. على داك العين الزرقين واحد اخر ما كتعرفيش. انا عرفتي عيني خضرين عيني كلشي شتي دور. الادب والصواب والنقا. وديرها باغا لي يحسن حباسات وباغا لي القفه. يا ربي دريت دابا مالك اختي هاد الحالة مالك؟ وقهرتيني. ديري شي غدا ديري شي حاجة. اخبارك بنيتي؟ انا راه ما تليش بديت نخرج الزنقة. مالك ما تخرجيش مالك؟ نلقاو شوف شوف شوف. مالك اختي جاب لك كرش انايا جاب لك حرامي ما تدويش. ماني انا مرا ونص ماني انايا داير الضحك في راسي. سيد كيبغيني ولاصق فيا وانا لاصق فيا وانا كان ما في خبارها والو راه حتي الصواني. قولي لها. ما في خباركش؟ شوفي زيدي الخل. ربي ربي بنيتي. قلتها الصراحة. انا غنوض اختي انا بقاي خالتي لا لا مفشيش. ندير لكم عويصه راه سمعتك طلعتي سخفانه. ربي لما ردي العقل انا مزاوقه انا معاوطه. راه كاين اللي عزيز عليه الدل. بنتك مدلوله. فهمتي؟ غنحيد لها مريم وندير لها المدلوله. عبرت عليك كتبرد لي خالتي قلبي فيك. دابا تشي وزاد ليا فيه. اييه على مصلحتك وكون ما كنتي عزيزه عليا كاع ما ندوي. على جنيه جبتها معايا حتى للدار ديك الساعة نتفارق معاك دابا وسير دارك. غنجي عند خالتي بلا بيك. تجي عند خالتك. الله يخليك بالخالتي. امين الله يطلعني بيها. كون كنتي ماما باغا تزوجني بولد خالتي. تزوجي به. ياكي. تزوجي به اختي شنو كتسناي؟ وصافي راه تا هو ظريف الله يعمرها دار. لا حول ولا قوة الا بالله مع هاد السيدة. صافي نسيت السيد راه دخل الحبس ما عرفتش شحال حكموا عليا ما عرفتش قالت لي فاش عند اختو تندق ما كتجاوبنيش ما عرفتش واش خرجت. يا المدلوله غادا حتى لدارهم تتقلبي. وراه اختو صاحبتنا كنعرفوها من الجيران مالنا شنو فين نسولو والجيران نسولو فين ما لحشو العيب. اختي طلعتي لي السكر وال tension والقلب. ديري ال tension. نوضي اختي نوضي البيت انا الاخر. نايضه اختي انا. نوضي عند خالتك تشربي أنا العصير نايضة. تشربي فيه الحن طلتي ويا خالتك. انا نايضه. كنت ناقص. ويلي هاد مريم حتى هي شحال كتعطل. ما تعطلتي. انا جيت. وخصنا نص نهار غير باش يلا نبدل نقادو نصاوب باش نخرج معاك هكا كندير. حياني عليك نتوما يا الدريات كتدخلوا ما كتبقاوش باش تخرجوا. ضروري. تتقادوا الماكياج. الماكياج وراه داكشي ضروري نديرو لما تقاديت لولد خالتي لما غنتقاد. ياك. ولكن انا صراحة كنت مقلق عليك شوية. علاش؟ ومقلق عليك من داك بوراس اللي تشد تصحابيني ما سايق الدنيا اخبار. هذاك راه تشد هذاك راه صافي راه كان ولد دربنا قبيح ويطير وداوه البوليس. اللي جيت كنكني تما ولكن ماشي مشكل ندوزوها لك لاله منين تشد شد حيت اصلا كون ما تشدش كنت انا اللي غندخلو للحبس. مسكين، الله يفك اسره. كيفاش؟ الله يهون علينا وعليه اش وعلى جميع من المسلمين. هون؟ ما عرفتش كيف مزيان نقولها. تبارك الله. حنا نقول لها نرجعو، انت تمتمي عليا تمايا. لا. اجيك ما كاين شي حاجة. بحالاش؟ ياك ما كاين شي حاجة. بحالاش هاد الحاجة يمكن اشنا هي؟ شتك بحال كتفتفي ملي كنجبدو كتبداي تفتفي. لا ما نتفتف ما والو، داك السيد الله يعمرها دار ولد دربنا، ولكن مسكين الله يعفو عليه. الله يعفو عليه. كان كيبيع داك الشيء اللي اش كيبيع؟ آه. اش كيبيع؟ داك الهويسات ولا مع الهويسات. الهويسات. والهويسات شنو هما كيقولوا لهم؟ واش هويسات. انت معاه؟ انا معاه، شنو انت ندير معاه؟ معاه؟ معاه. وباش عرفتي انت كيبيع المهلوسات؟ وراه كيعاودوا عليه الجيران والناس وداك الشيء، راه ولد دربنا هواية. هكاك. ايوا ماشي مشكل، الحمد لله منين تشداه الله يفك. ايوا كيبان لي خصنا نمشيو، تعطلنا. يلا نمشيو. ما تخرجني فين غديني؟ واه غنديك فين ما بغيتي. فين ما بغيتي ما بغيتش. فين ما بغيتي. غادي للمارينا. وغنديك فوت مارينا الليل. وغتشري لي واحد سميتو واحد ها هي بدات عاوتاني. تشري لي واحد الماكياج زوين عاجبني في مارينا، واحد العكار، هاد القميجه كاع ما كتجي معاك، ما كنتش كتلبسها. صافي نبدلها، ملي ما بقاش كتعجبك نبدلها، ماشي مشكل. زوينة معاك. ما جاتش. ما عرفتش كي خاصني نشري لك واحد الفانيته. كيفاش؟ دواق باش تولي بخير. دواء باش نولي نلبس مزيان. باش تولي خرجوا جديد هذا. جديد. الله يعطيك الصحة. يلا زيد. زيد شحال فيك ديال الضحك. شكون اللي شي غادا حاضره وكندوي معاك؟ شكون سطيتي؟ شكون جر فيا في الزنقة؟ مالك؟ وراه نجرك. جرني؟ شكون تجرني؟ مالك صافي سقيفة منك ولا شنو؟ شكون اللي كتهز على يدك؟ انا نهز عليك يدي ونهز عليك صوتي ندير فيك ما بغيت. انت كنهضر معاك. ما توصلش ليا، ما توصلش ليا. كتعقل على مريم شحال هادي نساها، مريم وحده اخرى هادي. جمع راسك شوية. بغيتي تضربني؟ نضربك. غنوريك. شي كيحرقني، شي كيحرقني في يدي، شي كيحرقني في وجهي، ويلي وجهي. ويلي بنتي، بنتي مريم، ويلي انا ريت واحد الشبكة تخرج عليك. بنتي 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 ناري خرج لك على وجهك. بنتي واش ضربك؟ ناري تو واش ضربك؟ نوضي نديك السبيطار، نوضي اختي نوضي، تا مراد ما كاينش. نوضي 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 نوضي، كحلتي على وجهك. يا ربي يا ربي راك كتشوف. يا ربي زيدي تبعتي الشبكان، شتي طريق الشبكان كبيرة. اول جاي طالع حول 43 اعاده البرقيه نبرزو تحديد موقع 3 41 41 باقية فوما كاين 41 مبلغ مبلغ 41 الشارع الملكي. وقف شدو. تحرك الدري من وجه شايف مقاطع كدور بحال ما شيبتينا معاك يا واش ولد. من دريه حارك هذا الشاب؟ ما حارك دريه. اللي مسمكه. قعدوا شوي، قعدوا شوي، قعدوا. الشاب راه وعدتيني في يدي قعدوا ما داير العلاوي، والو قعدوا اصاحبي. الله يهديك، حارق الدريه من وجهها ضاربه بالمقاطع. شحال هذا ما الشاب؟ داير والو. زيد روندي زيد. روندي. ماشي انا، راه شي واحد اخر. برزو تحديد موقع 41. وقفي، ما تحركي ما والو، ما تحركي ما والو. واش الساك اخويا هكا؟ عندي ما ندير انا بالصاك. ما عرفتينيش انا شكون؟ شكون؟ ها؟ شكون؟ انا هو هذاك خوك اللي تسبب المرتي، تسبب ليها بكارثه. خويا؟ شكون هي مرتك؟ شكون هي مرتي؟ مريم. شنو دار خويا حبك الله؟ شوفي كيف ما خسر ليها وجهها غنخسر لك وجهك انا. خويا درت لك انا؟ درت لك؟ مورا انت اش كدير اصاحبي؟ راه ما دارت لك والو. فكر بشوية، واش هو دخل الحبس انت بغيتي تتبعو؟ لا لا لا، راه ما خصكش ديرها، راه ما خصكش ديرها، ماشي ديالك، ماشي ال niveau ديالك. حبس، حيد هادشي، يلا نزل ديك القبر، حيد. صافي سمحي لي، سمحي لي، انت ما درتي ليا والو، ولكن خوك غيخرج والله تنعاود نغرقو في الحباسات. يا خويا ولا مالي يا خويا؟ يا سيدي ربي يا خويا صهيب، اش بغيتي عندي؟ مرة جايني مرة دابا انت ما عرفتوش الشفار، ما عرفتش هادشي عباد الله. يا سيدي ربي. تكرفس عليا، تحدى عليا، دا ليا فرحتي. دا ليا كلشي، اي حاجة اللي كتمنى اي بنت تشوف راسها فيها، فرحتها، عرسها. والو بقى عندي والو. حكيتي النهار تلاقيتي معاه. بنات نتمنىكم ما تثقوش في اي واحد، كلمة زوينة يقول لكم كنبغيكم ولا يقول لكم كنموت عليكم، تيولي بحال رابطكم بحال شي عبيده عنده، تيقول لك ششه رره، والنهار تبغي تفيقي وتحل عينيك كتولي ما مزياناش، ما كتسوي ما كتصلحي. هذه القصة ديالي غنعاودها لكم. وتشحيت عليا. غادبه تقول غادبه. خاطي خطوني نمشي للميريكان، طيارة طويلة. ايوا هو راه مشدود ياك هو. اش تاخذ طويل انت سعودي؟ فين ما يدخل الحبس. اش من طويل ودي اش من طويل. كنبيع بيضة.